السلام عليكم ورحمة الله. رجعت إليكم فيديو جديد. طبعا بدا الفيديو بنسوي السونك من الورق. بالفيديو السابق سوينا النمر العربي من ورق. اللي ما شاهد الفيديو يروح الحين ويشاهده. يلا نبدأ. اوكي، اول حاجة بنحتاجها الصمغ. تاني حاجة بنحتاجها المقص، واهم حاجة التمبلت. يلا نبدأ. اوكي، الخطوة الاولى ان نقص. طبعا كما اعتدنا بكل الفيديوهات نقص مربعات كده ها، وبعدين نرتبهم. يلا نبدأ. بعد ما قصيناها كذي الحين بنبدأ نقصها بشكل دقيق. اوكي، بعد ما خلصنا عملية القص الحين بنروح لعملية التكفيس. يلا نبدأ. اوكي، بعد ما خلصنا عمليات الطي الحين نروح لعمليات التصميغ. يلا نبدأ. اوكي، الحين بنستخدم الصمغ وبنصمغ القطع الأطراف. يلا نبدأ.
اوكي، بعد ما خلصنا عملية التصميغ الحين نسوي عملية التركيب. يلا نبدأ. طبعا هذا الشكل النهائي زي ما تشوفون. ان شاء الله عجبكم. اوكي، دي نهاية فيديونا اليوم. ان شاء الله عجبكم. لا تنسوا اللايك وشير وتفعيل الجرس. طبعا التمبلت بتشوفوه باسفل الفيديو. طبعا قبل لا ينتهي ذا الفيديو، ان شاء الله بالفيديو الثاني بنسوي ناروتو. مع السلامة. Peace.